ايه ده؟ انت فتحت البنك ازاي؟ ده بيتي انا يا ماما احنا جايين تخدمي ابنه وتعملوا له الاكل وتعملوا له كل ايه ده؟ مفيش الكلام دوت. هاتي المفتاح ده كده. لا مش هديكي لا المفتاح، اديني دي المفتاح. شقتنا. انت تمشي تطلعي بره كده، ودي شقتنا. يلا بالسلامه كده، تمشي باللي عليكي كده. يلا مع السلامه. ايه ده؟ هي عامله ايه؟ ولا عامله نفسها بتروق ولا عامله حاجه؟ ايه العفانه اللي انت فيها دي؟ انت كمان ايه العفانه اللي انت فيها دي؟ انت مش شايفه الشقه عامله ازاي؟ انت مش كفايه ان انت اصلا داخله شقتي وجايه كمان تعالي شقه ايه عليا؟ يا ماما اللي انت بتتكلمي بيها؟ دي شقه ابني. طب خلاص انا هصحي ابنك وابني صحيه يرد عليكي. ماشي هاتي بقى المفتاح بعد اذنك. مش هديكي المفتاح. محمد قوم شوف امك. يلا قوم شوف امك عملت ايه، داخله في شقتي ولا كانها شقتها. طب ايه هو ايه المشكله؟ المشكله؟ يبقى معاها مفتاح شقتي ازاي انا؟ ما هي مش في شقه ابنها. لا إيه طبعا المشكلة؟ مفيش حاجه اسمها شقتي انا. شقتك انت ماشي، شقتك انت مفيش مشكله، ما تاخد شقه ابنها مفتاح هي برضه. بتاع ايه؟ بس يا محمد انا ماشيه، ولما تبقى تتقي ربنا بقى وتعرف ان البيت ده بيتي تبقى تعرف من البيت اهلي. خدي ايه مالك في يا امي؟ مالك في ايه؟ مالها؟ مفيش حاجه يا ابني، ده انا بفتح باب الشقه راح مكلمني بطريقه وحشه. اعمل لها ايه؟ انا عملت حاجه؟ يا امي ماشي، ما هي عشان شقتها، فهي حاسه ان هي دي مملكتها، فمش عاوزه حد يبقى معاه مفتاح طب مش ويفتح يا ابني الباب. المفتاح ده مش لازم يبقى معايا؟ ماشي معاك افرض كل انتوا مش حاجه. طب موجودين، انا اجي ازاي؟ يعني اقول لي كده اجي ماشي ازاي؟ يا امي، كنت خبطتي او رميتي الجرس، ما انت عارفه ان احنا هنا، ما دي حاجه اكيد هتضايقك. يعني واحنا ايه مش يعني؟ موجودين. يعني انا السبب ان انا انا دلوقتي مشيت لا، يا مش ابني؟ قصدي كده، مش امال قصدي كده. ايه يا ابني؟ يعني احنا واحنا مش ما موجودين اجيلكش ماشي. هنا تاني ولا اعمل ايه يعني؟ انا السبب يا ابني. لا مش حاجات انت سابت امي، انت تيجي في اي وقت وعلى دماغي من فوق، بس هي دلوقتي زعلت وسابت البيت ومشيت وسابت البنتين، فهي دلوقتي. انا ربيهم يا ابني، انا ربيهم. بص يا حبيبي، انا اجيب لك واحده تانيه. يا امي القصه مش في كده يا حبيبي بص، دي تمشي وانا اجيب لك واحده تانيه. وانا اجيب لك، انت عايزها؟ قول عايزها. مش ام عيالي، ما اكيد عايزها. لا طبعا لا، مش نجيب ام تانيه ونجيب عيال تاني. انت يا حبيبي لسه صغير يا حبيبي، في ايه؟ يا امي ما هو مش كده، مش بالطريقه دي. ما ينفعش يا ابني، ما ينفعش ان هي تفرض وتقول لا ما تاخدش المفتاح وتقعد تزعلك وتصحيك من نومك. هو حصل ايه؟ شقتها حصل ايه عشان ما دي تاخدك من شقتها، انت النوم؟ هترضي ان انت حد يخش عليك شقتك ويفتح الباب؟ انت هترضيها؟ يا ابني حد مين؟ يا ابني مش انا مدياك مفتاح شقتي؟ ايوه. طيب ايه يبقى مش حد انت بتفتح والدي. شقتي وانا موجوده؟ ايه اللي حصل يعني؟ طب انت عايز ايه يا ابني دلوقتي؟ عايز ايه؟ امي مش حكايه عايز ايه، انت على دماغي من فوق، ومفيش يا مشكله حبيبي انت أنا تيجي ما في اي أقصدش وقت، إن وتيجي أفرض بالليل عليك. قبل النهار، بس هي المشكله ان انت يعني فتحت الباب واحنا هنا ماشي شقتك وكل حاجه، بس ما ينفعش دي شقتها، انت مش هترضيها ان حد يخش عليك ويفتح عليك الشقه غير ابنك. يا ابني شوف، عايزني انت اروح ابنك لها؟ لا مش عايزني اروح اسمه لها يا ابني مش- واعتذر لها وابص على دماغها؟ لا مش كده، مش كده، هي مش طب يا هتوافق ابني هو برضه، فعلا هي مش لا. هتوافق ان انت تعتذري. طب انا مش هرضى بخراب البيت يا حبيبي. لو انت عايز يلا قوم البس يلا قبل ما تقول لامك ويحصل مشكله. حاضر يا امي. يا ابني نروح نجيبها عشان ما نتاخرش عليها. يلا يا يلا امي يلا. انت جيتي يا بنتي؟ ميادة جت. ميادة جت يا محمد. اهي كلها. لا ما هنش عليا زعل جوزي مني. جوزي مش وحش معايا. معلش يا بنتي. هي امي بتحبك، بس انت صعب عليك ان هي فتحت الباب، هي بتحبك وبتحبني ومش عايزه تخرب علينا، بس يعني ايه، هي اقتنعت ان دي شقتك وما ينفعش ان هي تفتح عليك وانت هنا، هي تيجي في اي وقت، بالليل في النهار، في اي وقت زي مكانها، اكيد طبعا. بس هي انت زعلتي ان هي فتحت عليك الباب ومعاها مفتاح، فدي امي، بس انا دي شقتك ماشي محمد مش المفتاح مشكله. اهوت، وانا هديك بنتي وهي يعني تعمل اللي هي عايزاه، ودي شقتها وخلاص يا بنتي. ما تزعليش مني، اوعي تزعلي مني يا اوعي تزعلي مني يا ميادة. وانت يا محمد انا احب ان انتوا تبقوا كويسين.